Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, j'espère que vous allez bien ainsi que vos familles, vos proches et vos amis. إذن أتمنى أن تكونوا بخير أنتم وكل من تعزون. إذن مرحبا بكم في قناة الواح سيغما. Soyez la bienvenue dans notre chaîne الواح سيغما. Je suis très ravi de partager avec vous mes connaissances en mathématiques. إذن أنا جد فرح ومسرور لأتقاسم معكم معارفي في مادة الرياضيات. إذن بدأنا في هذا الكتاب الذي هو بانوراما en mathématiques deuxième année collégiale. إذن وصلنا إلى الصفحة page 83, l'exercice 30 dit A et B, 2 points dans le plan. إذن نقطتان A و B ونقطتان في المستوى situés du même côté d'une droite دلتا. إذن تيتواجدوا في واحد الجهة وحدة نفس الجهة من واحد المستقيم اللي هو دلتا. إذن قال لك comme dans la figure ci-dessous كما هو مبين في هذا الرسم. construire le point M قال لك رسوم النقطة ديال M اللي de la droite دلتا وتتكون تنتمي هذيك النقطة اللي بغينا نرسمها M تنتمي لدلتا pour que AM من A حتى ل M سواء كان هنا ولا هنا. إذا على اليمين ولا على اليسار بتدير من A ل M يعني المساحة أو عفوا القياس ديال المسافة من A حتى ل M زائد القياس ديال المسافة من B ل M تكون سواء لا بلو بوتيت بوسيبل تكون أصغر مسافة يعني تكون أصغر ما يمكن. إذن أول حاجة بغيتو ترسمو نتوما كيف غادي نبينو غادي ترسمو هاد الصورة. قالك إذا بغيت تكتب نتا Je construis le point M de la droite delta pour que AM plus BM soit le plus petit possible. إذن عندنا بغيت ندير واحد لا droite delta ها هي. On a le point A et le point B. النقطة A وسميتو B. إذا غادي نشوفو كيفاش غادي تكون هذيك النقطة أصغر ما يمكن. إذا بغيت تكتبو نتوما في الجواب AM plus BM soit le plus petit possible يعني تكون أصغر ما يمكن. Cela veut dire ماذا يعني ذلك؟ que M doit être le plus proche possible de A et B à la fois. يعني هذا خاص تكون ملي خاصها تكون أقرب مسافة أصغر مسافة. إذا خاص تكون قريبة ل A بزاف وقريبة ل B. يعني cela veut dire que M doit être le plus proche possible de A et B à la fois. في نفس الوقت تكون قريبة ل A وقريبة ل M. Autrement dit بعبارة أخرى autrement dit M doit être proche du milieu de AB. باش تكون قريبة لهم بجوج خاصها تكون أقرب ما يمكن للمنصف ديال سميتو وسط القطعة AB. إذا cela veut dire que M doit être proche du milieu de AB تكون قريبة الوسط ديالو. إذا باش تكون قريبة الوسط نفترض مثلا أو هو لو ميليو دو AB. تنعرفو كيفاش نرسمو لو ميليو. تتقبطو الكومبا ديالكم وتدير واحد لاخ من الفوق ولتحت ثم تتحطو الشوكة ديال في بي وتدير واحد لاخ هكا. تديرو كذلك في الشوكة ديال الكومبا هنا سميتو في أو تدير واحد لاخ وترسمو النقطة. أول حاجة تنرسمو النقطة أو ملي تنعرفو لو بوان أو هو لو ميليو دو أ بي. غادي نشوفو كذلك لو سيميتريك ديالو ولا لا دغوات كي بيربونديكولير أ تكون هاد النقطة سميتوها المستقيم اللي رسمنا حنا بالأخضر تيكون متعامد مع دلتا يكون أقرب ما يمكن ويكون متعامد معاه. إذا هذيك النقطة اللي بغينا نحصلو عليها هي ام اللي تكون لا بلو بروش بوسيبل دو أ إي بي. إذا بغيت تكتبو نتوما AM plus BM soit le plus petit possible, cela veut dire que M doit être le plus proche possible de A et B à la fois. يعني خاصها تكون أقرب ما يمكن ل A و B في نفس الوقت. Autrement dit بعبارة أخرى M doit être proche du milieu de A B. يعني هذيك M خاصها تكون قريبة أقرب ما يمكن إلى منصف سميتو منصف القطعة A B. سواء قال لك نفترضوا بتكتب نتا سواء أو لو ميليو دو A B. إذا ليكون أو وسط القطعة AB. إذا لو بوان لو بلو بروش AO ولا دو أو لو بوان لو بلو بروش دو أو لا AO et qui appartient à delta والذي ينتمي إلى دلتا. et le point d'intersection هو نقطة ديال التقاطع. et le point d'intersection يعني نقطة ديال التقاطع de la droite perpendiculaire à delta يعني ديال هو نقطة ديال التقاطع ديال المستقيم ولا لا دغوات المتعامدة مع دلتا et qui passe par والتي تمر
et qui passe par O. Le point le plus proche à O et qui appartient à delta, et le point d'intersection de la droite perpendiculaire à delta et qui passe par O. وبترسموها كاكا عفوا بتكتبوا بترسموا أول حاجة من وسط هذه القطعة وبتديروا المتعامد يمر من أو ومتعامد من هنا وبترسموا النقطة M. وهكذا نكون أجبنا عن التمرين 30. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم. إذا راجعوا دروسكم وادعمونا بالإعجاب والاشتراك والنشر مع الزملاء، ونلتقي في فيديو قادم إن شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.